السلام عليكم حبوباتي وكامل اللي راهم يتبعوا في قناتي، نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم في فيديو جديدة في اكسيون، دائما مع جديد منتجات ال cosmétique. في les shampoings جابوا هذو Garnier Fructis huile de marula et à la kératine، فيه 250 مليلتر. هذا للشعر المتضرر، les cheveux abîmés او الشعر المتقصف. ثاني هذا الشامبو مليح للشعر اللي يكون متضرر من الشمس، مصبغه، وخاصة البنات الماسك تاعو هايل. le prix تاعو 2.29. كيما هذا ال après-shampoing فيه 200 مليلتر، هذا بلسم اللي تستعملوه بعد الشامبو. هذا المجموعة بدون سيليكون، sans silicone، تضيف ترطيب ولمعان للشعر وتحميه من la casse et les pointes fourchues. le prix تاعو ثاني 2.29. كيما هذا après-shampoing او بلسم مرطب للشعر hydratant، فيه 400 مليلتر. هذا جاي végan، نباتي، ويناسب جميع انواع الشعر. le prix تاعو 1.79، sans silicone، بدون سيليكون، و98% مكوناته طبيعيه. il facilite le coiffage، خاصة الشعر اللي ما يسلكش. جابوا هذو les gels coiffants titane، فيهم من الحجم الكبير والحجم الصغير. كيما هذا فيه 350 مليلتر ب 1.99. هذا ال gel fixation durable et solide ويناسب جميع انواع الشعر. وكاين هادو منا فيهم 150 مليلتر، ثاني نفس ال prix 1.99. كي يكون عندي الوقت البنات غادي نحط لكم فيديو على المنتجات اللي جربتها من اكسيون. صراحة كاين بعض les produits هايلين، ولكن كاين البعض منها البنات خسارة الدراهم فقط، بالرغم من انها رخيصة. جابوا هذو les peignes à cheveux، مشطة تاع الشعر 3 en 1، 99 سنتيم. هذه اللي تستعملوها pour séparer les cheveux، تقسموا بها الشعر، ولا تكونوا دايرين un sérum ولا ماسك وتفوتوا بها الشعر. فيهم deux couleurs، في ال blanc وال violet. جابوا هذو les pochettes، le prix تاعهم 3.49. هادو les pochettes de voyage pour bijoux، pour des colliers ou boucles d'oreilles، اللي تحطوا فيهم مناقش، سناسل. فيهم deux couleurs. هذه crème coiffante pour cheveux bouclés، فيها 150 مليلتر، للشعر ال bouclé، pour des boucles souples sans frisottis، بدون تجعدات، اللي تحطوا منها على الشعر بدون غسل. هاد la crème sans rinçage ب 1.89. Les baumes à lèvres او مرطبات الشفاه، كل مرة يجيبوا منهم هادو ب 89 سنتيم. او تاني choix entre plusieurs personnages Disney. كاين هذا في ال violet. هادو ملاح لترطيب الشفاه خاصة في الشتاء. كيما هاد la poudre de fixation pour le visage، للوجه، حطوهم منا، رفدوهم منا البنات، بقى فيهم غير هادو زوج 1.99. راهم ماشيين بزاف في اكسيون. التركيبة تاعهم végane au parfum fruité. هذا اللي بقى. جابوا هادو les coffrets cadeaux boule de Noël، فيهم 3 pièces. فيهم une bombe de bain en forme de chaussette، crème pour les mains، كريم ترطيب اليدين، و brillant à lèvres. كيما راكم تشوفوا dans un joli emballage en forme de boule de Noël، 1.99. راهم حاطين هذا ال coffret huile et bombe de bain، يحتوي على زيت وهذوك les bombes تاع الحمام سبا، فيه 4 pièces، différents parfums au choix. كاين ال vert وال violet. كيما هذاك ال vert جاي بمستخلص الفانيلا pour un moment relaxant، وكيما هذا ال violet جاي بالخزامه والبابونج. Le prix تاعهم 2.89. كيما هاد les masques ب 99 سنتيم، تقولوا انه هادو ماسكات للوجه، ماسكات ورقيه. هاد الماسكات ملاح للترطيب، لترطيب البشره. هذه البنات كانت la vidéo على جديد منتجات ال cosmétique باكسيون. نتمنى la vidéo تكون عجبتكم. ما تنسوش فقط ال j'aime والاشتراك في القناة، فضلا بتفعيل زر الجرس هكذا باش يوصلكم دائما الجديد. تلاقوا في فيديو جديدة بإذن الله، ومع السلامة.